بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم أحبائي، فيديو جديد على قناتكم طبخ وتدابير عبد الإله. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وبصحة جيدة. لا فيديو لنهار اليوم اللي هي وصفة طبيعية اللي لقيت عليها بزاف مع ولدي، واللي هي درك اللي ولات عندي ضرورية، وصفة فعالة ومجربة لعلاج السعال أو الكحة في 3 أيام. هنايا أنا غادي نشارك معكم هاد الوصفة. كما راكم تشوفوا هنا عندي اللفت هذه اللي تجي موف. انايا هنا غسلتها غايه من الاتربه وخليتها في الماء تترقد باش هذيك الاتربه كامل نتخلص منها نهائيا. وهنايا نجي نحي لها هذا الراس نتاعها والجذور ونتخلص منهم نهائيا. هنايا نجيو نقطع لها هنايا هاد الشابو نتاعها كي شغل غادي نعمروها من الداخل كيما الخضره، نقطعها غير بشويه. هذه هي، وهنا نحاول نخويها هكذا غير بشويه هكذا. المهم كل وحده راهي عارفه كيفاش رايحه تخويها، خاصها تخوى من الداخل هكذا. وهذا القلب نتاعها حتى هو غادي ما نضيعهش، غادي نخدم به. وهنايا انا اللفته راها عندي كبيره، هنا انا بالعاني تعمدت باش ندير وحده كبيره باش دير لي كميه كبيره نتاع السيرو، واللي غادي نديروه ماشي بالخف يكمل، لا على الاقل يشد لنا نهار ولا نهار ونص كما شفتوا. مازال راني نخوي فيها. هنايا راني غادي ندير بالمغرف الصغيره باش تجيني دايره، لانه السكين ممكن يدخل للداخل ويدير لي الثقب ويخرج لي منه هذاك السيرو. هنا كما راكم تشوفوا هنا راني خويتها. هاد الحفره هي اللي غادي نعمروها. يلا خليكم معايا. انا هنايا رايحه نقول لكم باش غادي نعمرها، وراها وصفه ناجحه. وكما نعرفوا اللفت راه وقته، الوصفه اللي غادي تلقاو عليها الراحه لوليداتكم. والله غير انا راني مجربتها لولدي، راه يكح ديجا، عنده كحه ناشفه وبها غادي نعالجو باذن الله تعالى. وهذه راها غادي تطبطب لكم الكحه، ما تخليها لكمش ناشفه، يعني غادي يبقى يخرج هذيك التنخيمه اللي تكون في الصدر. وبصراحه وصفه اللي هي سهله بزاف وبزاف. انا راني لقيت عليها نتيجه اللي هي مذهله مذهله مذهله. وهنايا بالنسبه للمكون الثاني اللي غادي نزيدوه للفت، هو هنا عندي سكر ناعم او سكر غلاس. هنا غادي نحاول نعمر هذيك الحفره هكذا بالسكر. هنا السكر على حساب اللفت اللي تكون عندكم، واش تكون عندكم كبيره ولا لفته صغيره، والمهم ما عندناش كميه محدده. المهم نعمروها هكذا. غادي نحطها في كاس بهذه الطريقه باش ما تميلش معانا. وهنا غادي نرجع لها الشابو نتاعها كما راكم تشوفوا، نغطوا عليها وغادي تتلقى واحد السيرو، وغادي نغطي عليها هكذا ببابي سيلوفان او بلاستيك غذائي، كلش ساهل ماهل. وحنا داوينا وليداتنا الحمد لله يشفاو بالادويه. كما نعرفوا الادويه راها تداوي لكم حاجه وتمرض لكم حاجه. هنا هذه هي انا الوصفه تاعي، نخليها ونحطها في مكان عادي على برا فوق المطبخ بلا ما نديروها في الثلاجه. نخليها تبات ليله كامله، وغدوه ان شاء الله رايحه نولي معاكم نوريها لكم كيفاش ولات. وهنا حبيباتي راني رجعت معاكم من بعد ما خليت اللفت نتاعنا باتت ليله كامله مع السكر. رايحه نحلها معاكم نشوفوها. هنا شوفوا راها تفاعلت مع السكر وطلقت الماء نتاعها كامل، والحبه نتاع اللفت راها كي شغل طرات معانا، ما راهيش قاصحه كما كانت في الاول.
هنا رايحة نفرغ هذاك السيرو تاعنا نتاع اللفت للأطفال الصغار، يعني مفيد جدا كما قلت لكم، مليح للكحة. تشربوه لهم في الليل قبل ما يرقدوا، وتشربوا لهم 2 مغارف هكذا يكونوا صغار يكفوا، يعني تشربوا لهم 3 مرات في اليوم. وان شاء الله هاد الوصفه تجربوها وتنجح معاكم. وهنا اللفت نتاعنا نعاود نعمرها لانه مازال فيها الماء نتاعها، نعاود نعمرها مره ثانيه، يعني نعاود العمليه المره الثانيه وخلاص. ونتمنى هاد الوصفه تفيد وليداتكم، خاصه في فصل الشتاء، رانا نعانو بزاف معاهم. وهنا حبيباتي انا وصلت لنهايه لا فيديو نتاع نهار اليوم. ما تنسونيش من اللايك لا فيديو وتشتركوا في القناه، اللي مازال ما اشتركوش يشتركوا ويفعلوا زر الجرس باش دائما يوصلكم كل ما هو جديد. نقول لكم احبكم في الله، تهلاو في رواحكم، دمتم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم في امان الله.